ازيكم عاملين ايه؟ أهلا وسهلا بيكم في القناة التعليمية عالدغري. هنقدم ليكم حكاية جديدة بشكل سهل ومبسط. اوعوا تنسوا الاشتراك والمتابعة، ويلا بينا. أهلا بيكم. النهاردة هنتكلم عن ثورة حقيقية، ثورة بتغير شكل الطريقة اللي بنحول بيها أفكارنا لحاجات ملموسة على الإنترنت، ثورة بتكسر كل الحواجز اللي وقفت سنين طويلة في طريق أي حد مش مبرمج إنه يبني مشروعه بنفسه. كام مرة جت في بالنا فكرة موقع جامد أو تطبيق ممكن يغير حاجة، وبعدين وقفنا عند عقبة واحدة شكلها مستحيل: البرمجة. الإحساس ده إن الموضوع محتاج خبرة تقنية معقدة قوي كان هو ده الواقع لحد وقت قريب جدا. زمان عشان تبني أي مشروع ديجيتال كنت محتاج فريق كامل، يعني جيش صغير كده من المبرمجين والمصممين. لكن النهاردة الوضع اختلف تماما، بقى في طريقة جديدة بتدي لأي شخص أو فريق صغير القدرة إنه يبني كل حاجة بنفسه بأدوات مرئية وسهلة. وهنا بقى بنشوف الفرق الشاسع. الطريقة التقليدية كانت بتاخد من 8 أسابيع ل6 شهور، وتكلفتها كانت بتبدأ من 50,000 ريال سعودي عندنا في المنطقة. الأرقام دي كانت حيطة سد منعت آلاف الأفكار العبقرية إنها تطلع للنور. في الشرح بتاعنا النهاردة هناخدكم في رحلة سريعة. هنبدأ بالتحدي القديم بتاع الكودينج، وبعدين نكتشف الثورة الجديدة اللي غيرت كل حاجة، وهنفهم ليه التحول ده مهم قوي دلوقتي، وإزاي نختار الأداة الصح، وفي الآخر هنبص على شكل المستقبل اللي بيتكون قدامنا ده. يلا بينا. يبقى كده احنا كان عندنا حواجز عالية جدا، وقت وفلوس ومهارات تقنية معقدة. ده كان العالم القديم اللي الأفكار فيه كانت بتستنى إذن من المبرمجين عشان تتحقق. ومن قلب التحدي ده اتولدت الثورة اللي بنتكلم عنها، البناء من غير كود. العملية كلها اتحولت لتجربة مرئية وتفاعلية. طيب يعني إيه تطوير بدون كود أو النو كود؟ ببساطة شديدة تخيل إنك بتبني مشروعك بمكعبات ليجو جاهزة، مجرد بتسحبها وتحطها في مكانها بدل ما تصنع كل طوبة بنفسك عن طريق كتابة أكواد. هو أسلوب بيسمح لأي حد إنه يعمل تطبيقات ومواقع كاملة بواجهات رسومية سهلة. وهنا بقى مهم قوي نفرق بين مصطلحين قريبين من بعض. النو كود مش محتاج أي معرفة بالبرمجة خالص، ومثالي عشان تطلق أفكارك بسرعة. أما بقى اللو كود فده بيحتاج معرفة بسيطة بالبرمجة، وفي المقابل بيديك مرونة وقدرة أكبر على التخصيص لو عايز تبني تطبيقات معقدة أكتر. تمام، عرفنا دلوقتي هو إيه. بس السؤال الأهم، ليه كل الاهتمام ده؟ ليه الموضوع عامل الضجة دي كلها؟ تعالوا نشوف إيه المزايا الأساسية اللي بتحرك الثورة دي. أول وأهم حاجة هي السرعة، وده منطقي جدا. في عالم البيزنس النهاردة السرعة معناها فلوس أقل وقدرة أكبر على المنافسة، بعدها على طول تيجي تكلفة الأقل طبعا، وبعدين تمكين فرق العمل اللي ملهاش في البرمجة، ودي نقطة بتفتح أبواب إبداع رهيبة جوه الشركات. واللي يخلينا نقف هنا فعلا هو تأثير الأرقام دي. السرعة مش معناها بس إنك تخلص أسرع، لأ، دي معناها إنك تطلق فكرتك في السوق قبل ما المنافس بتاعك يفكر حتى يعين مبرمج. توفير التكلفة من 50,000 ل 4,000 ريال معناه إن الفلوس دي ممكن تروح للتسويق والنمو. والأهم من كل ده هو التمكين، إن فريق الماركتينج يقدر يبني صفحة الهبوط بتاعته بنفسه في دقائق من غير ما يستنى حد. ده بيحرر طاقات إبداعية في كل مكان. تمام، الفوائد واضحة جدا، وده بيودينا للسؤال العملي والمهم لأي حد عنده فكرة دلوقتي. طيب أختار الأداة المناسبة إزاي؟ أول سؤال لازم نسأله لنفسنا بسيط جدا ومحوري: هل الهدف إننا نبني موقع بسيط عشان نعرض معلومات زي مدونة أو موقع تعريفي لشركة؟ ولا الهدف إننا نبني تطبيق ويب تفاعلي زي سوق إلكتروني أو منصة خدمات المستخدم بيدخل ويتفاعل معاه؟ الجدول ده بيوضح الفرق كويس قوي. منصة زي ويب فلو مثلا ممتازة للمواقع التسويقية، بس قدرتها محدودة في التعامل مع بيانات المستخدمين وتسجيل الدخول. في المقابل منصة زي بابل متصممة أصلا للتطبيقات المتكاملة اللي ليها قاعدة بيانات ونظام تسجيل دخول. القاعدة بسيطة: هل المستخدم هيحتاج يعمل أكاونت ويسجل دخول؟ لو الإجابة يبقى إحنا بنتجه ناحية بناء تطبيق مش مجرد موقع. بس استنوا، ماذا لو الموضوع بقى أسهل حتى من فكرة السحب والإفلات دي؟ هنا بقى بيجي دور الجيل الجديد من الأدوات دي اللي معتمدة بالكامل على الذكاء الاصطناعي. طريقة شغلها فعلا عاملة زي السحر. الخطوة الأولى بنوصف الفكرة بتاعتنا في جملة واحدة، الخطوة التانية بنجاوب على كام سؤال بسيط عن الستايل اللي عايزينه، والخطوة التالتة في دقايق الذكاء الاصطناعي بيطلع موقع كامل جاهز للتعديل والإطلاق. ودي مجرد أمثلة لأدوات مشهورة في المجال ده. هوستنجر AI ممكن يعمل موقع من جملة، وإكس ADI بيستخدم أسئلة عشان يولد التصميم، وسبلندا آب متخصص إنه يحول المتاجر الإلكترونية لتطبيقات موبايل. عالم الأدوات ده كبير، والمهم إننا ندور على الأداة اللي بتخدم فكرتنا تحديداً.
دلوقتي بعد ما شفنا الأدوات والقوة اللي بتديها لنا، خلينا نبص للمستقبل. الثورة دي معناها إيه لبكرة؟ الرقم ده بيلخص القصة كلها. بحلول سنة 2025 متوقع إن أكتر من 65% من تطوير البرمجيات في العالم هيعتمد على المنصات دي. دي مش مجرد موضة وهتعدي، ده هو الوضع الطبيعي الجديد. والتحول ده مش بس بيسهل علينا الأمور، لا ده بيخلق مسارات وظيفية جديدة تماما، زي وظيفة مطور نوكود. ودي وظيفة حقيقية شركات بتطلبها، وبتركز على مهارات حل المشاكل والتفكير المنطقي أكتر من القدرة على كتابة الكود نفسه. والمقولة دي بتلخص بالظبط التغيير الجذري اللي حصل في طريقة التفكير. السؤال ما بقاش هل أقدر أبني موقع؟ لا، بقى إيه هي الأداة الصح لفكرتي؟ الحاجز ما بقاش تقني، بقى استراتيجي. وده بيوصلنا للسؤال الأخير والأهم. السؤال دلوقتي ما بقاش عن القدرة، بقى عن الرؤية والإرادة. مش هل أقدر؟ لا، السؤال هو هبني إيه دلوقتي؟ الأبواب كلها اتفتحت والأفكار الممكنة ملهاش حدود. الكورة دلوقتي في ملعب المبدعين وأصحاب الأفكار في كل مكان.